أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد. وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به
فوسطن به جمعا. دلته زموږ والعادیات یو ضبحا وایو، په دې کې دا نون تنوین دوه زبره نه دي، دوه زبره چې دي دا به موږ د هغه رقم وایو ضبحا. فالموريات قدحا دا رقم به نه وایو چې والعادیات ضبحا فالموريات قدحا، هلته په یوه سایه لیکن حا یا حن. فالمغیرات صبحا فاثرن به نقعا، چې په یوه سایه ګرد آیاتونه هغه که د سا کې اخیستل جلا جلا دي وایي بیا ټیک صحیح. اوس ګور زه په یوه سا وایم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود. إن الإنسان لربه لكنود. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحسن
أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير صدق الله